Voilà اليوم هربة مليحة، اليوم فيها صيادة، فيها العومة، فيها القرنيط هذاك اليوم مليح. القرنيط وكنجيبوه يا خويا. يا خويا هاو جايبها ها كيما الكوالة تاع البحر هذوك تحت الفلوكة. Voilà خاوتي تبعوا. بلاج غير صغيرة ما فيهاش غاشي. هانيك حطينا الدوزان ودوكا يروح يجيب l'équipe الاخرى. انا نخدمو شغل تاع الديب والمعزة والراعي والحشيش. حط هذا جيب هذا. Voilà هاي. تاع الماء رانا لهنايا في باينة، عومة خلوية، عومة بالشباب مع خويا سمير. كالعادة كالعادة كالعادة. انجازنا. وهاي الموت بارد بزاف صحيح. نوض نلبسو les tenues ديالنا ونجيبو لكم حبات باهية. هاي هذيك هي. باش نتغداو اليوم الروجي. الروجي مع اللحية هذه، مع اللحية حتى قال لك الروجي، ها داخل يجيب لنا الروجي. راه شوف قال لك les oursins بالقارص وما نعرف. راهم عينيها جايين à côté، وحده زوج، ومن بعد فمها يجي هنايا. هادي تعوم هكذا، ما تعومش هكذا، parce que لي جهة هكذا والجهة الأخرى هكذا. هادي تصيبها في الماء هكا هكا. واش عجباتك؟ وين نديرو هادي؟ السلام عليكم، صباح الخير ومساء الخير. معكم رجل البرية البحري. انظروا إلى السمكة التي اصطدتها، لقد ضربتها بالمخرق من هنا. إنها دورادة، إنها دورادة الملكية. يا إله يا إله، الله يبارك خويا مهدي، الله يبارك. هذيك دورادة تاع صباح ربي، شحال فيها؟ الله يبارك فيها. منين كيلو؟ ها وحدة فيها دراع ونص، presque 4 كيلو هذه. هذيك واحد 4 كيلو 3 كيلو et demi يعني. هذا هاي افتح على فمها مهدي، افتح على سداس ولا ثني. هذه هي هاي الحبة تاع اليوم، حكمنا سداس. ها ليك سداس. اللهم بارك، اللهم ورينا الخير مهدي. خلوها العيد الكبير يا اللهم بارك خويا، اللهم بارك. خلوها العيد الكبير هذه. la dorade خويا. la dorade royale. شحال فيها؟ فيها دراع ومعاه. اللهم بارك خويا، اللهم بارك. الله يبارك خويا، بصحتك مهدي.